السلام عليكم الاخوان، معكم عادل في فيديو جديد. عواشركم مبروك الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا غاديين مزيان في ال trading ديالكم، نتمنى تكونوا دوزتوا هاد رمضان مزيان، تعلمتوا لعيبات جداد، طورتوا من راسكم à part trading، فهمتي، شي لعيبات اللي مفيده. المهم ان شاء الله في هذا الفيديو نوريكم كيفاش درت سميتو رديت 2K ل 20K في 20 يوم بالدليل. داكشي ماشي بهضره خاويه. انا ديما باش نقول لك، ديما اي واحد قال لك شي لعبه سولو على الدليل، هو ديال الفلسفة ديالي. واللي اللي بغى يشوف الدليل دخل عندي الانستغرام، راني حطيت post مبينغ ليه ودخلت واحد ال highlight سميتو trades وكتلقى فيه كاع الدلائل. الناس اللي متبعنيش في الانستغرام الصراحة راكم تضيعوا على راسكم بزاف. انا عارف كاع الحشرات هادو اللي تي commentاو des commentaires خايبين ما متبعنيش في الانستغرام، so بزاف د اللعيبات ما فاهمينهمش ولا يلاه طلع ليه الفيديو، فهمتي. المهم اخويا الله الا كتبقاو فيا الله يسهل عليكم، زعما بلا ما انا الصراحة انا في الحقيقة انا النظرة ديالي كيبقى فيا بنادم، راه غير نطلع على بنادم باش نعرف بنادم كيتعلم بالتنمر، فهمتي، بلا ما تنمرتي عليه عاد تيدير فيه النفس. okay، المهم هادشي اللي كاين اخوت. Mais قبل ما نبداو نهضروا على ال trade idea، بدا نمسحوا هادشي هذا. غادي نهضروا بعدا في الاول على واحد الموضوع هذا، هاد المقدمة اللي هو علاش المغاربة فاشلين في ال trading. okay، so المغاربة الدراري واحد الشعب اللي فاشل في ال trading بالرجوله. داكشي اللي كتشوفو في انستغرام راه كذوب. المغاربة كيجيوني هنا خارين في ال trading الصراحه، يعني الدراري المغاربة كاين دراري هربانين مثلا في e-commerce، هربانين في ال risking، هربانين. الناس القدام في الويب راه يعرفوا هادشي. كاين دراري مغاربة واعرين في domaine ات اخرين في الويب، يعني مثلا e-commerce راه مغاربة هما الاولى، حتى مع الكور هربانين المغاربه. شحال هادي كانوا دراري صراحة هربانين في الويب، فهمتي، ماشي partager داك الشيء فابور بنادم شي. كانوا شحال هادي الدراري كي partageيو معلومه، الدراري هربانين بعد ما عاوتاني في AdSense arbitrage يوريك داير مليون دولار في الشهر، فهمتي، كانوا دراري واعرين. المغاربة في ال trading فاشلين، يعني ما كاينش شي مغربي واعر في ال trading قد ما تبان تبدا هاد ال génération ديالنا حنا اللي بدينا تنبانو شوية شحال هادي راه ما كاينش. وش دابا حاليا راه 99% is scammers. so الاخوان، الموضوع هو علاش المغاربة الناس فاشلين في ال trading وفاشلين في الحياة بصفة عامه، فهمتي، بالرجوله. مؤخرا ولا بنادم فاشل. Mais في ال trading انا نقول لكم علاش انا بالنسبة لي علاش المغاربة واحد الشعب اللي فاشل في ال trading. اول حاجة عندك الاستحقاقيه، يعني بنادم يمشي يسوى التخريه وكيصحاب لي راسو هو déjà فاهم و déjà واعر وما مprouvéش داكشي بواحد ال résultat، فهمتي. راه ماشي مشكل يكون عندك ايكو ولكن تي prouver بواحد ال résultat في الواقع، يعني كيشوفوا ناس اخرين كيجيو ديك اللعيبة اللي كدير انت واعر. اما كان عندك ايغو، فهمتي، كان عندك ايغو انت ما دير حتى شي résultat، راك اخويا كتحلم بالرجوله بالرجوله، فهمتي، راك كتحلم، راك تبان بحال شي حمق، حيت بنادم راه كيشوف ال résultat، ما الهضرة خاوية راه ما نافع والو، فهمتي. راك انت هو داكشي اللي كدير، ماشي داكشي اللي كتقول غادي ندير ولا داكشي، فهمتي. ما مازال ما دخلتيش لل terrain وطبقتي، راه ديك الهضرة ديالك كتبقى هضره خاويه، فهمتي، باش تكونوا واضحين. دابا راه شحال من واحد كيكون ما عمرو ما بداش كاع كيبدا بغى يفهم على واحد اللي هو داير، فهمتي، وكيبدا يقول لك انا راني لا، كيبدا يتخيل كيقول انا راه فاش غنبدا انا خصني capital وخصني هذا وغندير، كيبدا كيحلم، فهمتي، حيت ما عمرو ما بدا. نفس الشيء بحال هذاك خونا اللي تيبدا يقول لك انا راني تنطيح الدريات ولا انا راني هذا وانا راني هذا، هو ما عمرو ما قضى غرض كاع، فهمتي. الا خرج الواقع غيتصدم، كيلقى داك الشيء ما خدامش، كيولي شنو كيدير؟ كيسب الدريات، كيبقى القهويات وهذا، حيت ما دواش فيه، فهمتي، كيبرد على راسو بالدارجه. حيت الواقع الدراري وداك الشيء اللي كتشوف في فيديوهات راه حاجة اخرى، فهمتي. راه شحال من واحد كيبدا يتفرج في دوك الفيديوهات كيصحاب ليه واش راسو مثلا غادي يخرج لل terrain غادي كيصحاب ليه كيما هو كيشوف راسو راه الناس كيشوفوه. لا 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 لا، لا. القيمة ديالك راه ماشي هي كيفاش كتشوف راسك انت، خصك تشوف راسك في ال terrain، فهمتي. انا بالرجوله كنصح الدراري زعما اي شي نهار مشى شي مدينة كبيرة هكذا مراكش ولا حاول شي boîte نهار السبت وتعرف ديك الساعة القيمة السوقية ديالك، فهمتي، في المجتمع. غادي تشوف كيفاش بدا الا خلاك داك الفيديو اللي تكون في الباب دخل، حاول تهضر مع شي دري تشوف كيفاش كاملين غادي يهضروا معاك، فهمتي، باش تعرف راسك شنو كتسوى، فهمتي. ماشي هو كتهضر زعما نقلل منك، فهمتي، انا عايش خص الانسان يعرف راسو شنو كيسوى باش ت motiver تخدم. حيت الا بقيتي انت حشرة نكره كتقول انا واعر، انا راني déjà واعر، راه ما عمرك ما تعلم اصاحبي، انت كيصحابك راسك déjà واعر. okay، so الحاجة الاولى الدراري هي الاستحقاقيه، يعني بنادم ما عمرو ما دخل ال terrain، ما عمرو ما جرب، وشي بان ليه راسو راه هو احسن واحد اللي مجرب، فهمتي. دابا بنادم قاضي غرض اصاحبي وانت ما عمرك ما جربتي وكتجي كتبغي تفهم على واحد اللي هو قاضي غرض. دابا هذا هو الحماق، فهمتي، بالرجوله الحماق. انا كتجوني هاد العقلية حمقى، عقلية حمقى، فهمتي. حاجة اخرى، النوع الثاني عاوتاني كيبدا يبرد على راسو، كيوصل شي لعبه تيبدا يعايرها، بحال مثلا كيبدا يقول لك هذا الشيء هذا حرام، ماشي trading حرام، كيبدا يقول لك مثلا راه سميتو داك الدريات قهويات ولا غير ما بغيتش، انا غير ما بغيتش. هذوك اللي كتقول لهم انت قهويات اخويا، ولا راه كيجي بنادم من السعودية ومن باكستان ودوك الدول اللي يجيب مع شكاره ديال الفلوس تيخسرها عليهم، فهمتي. وانت كتبقى متفرج وكتهضر وجالس في الدار وبلا ما نقول شنو كدير في الدار. okay، so الانسان ما بقاش يبرد على راسو. الانسان خصو يكون صريح مع الواقع، فهمتي؟ ويقول انا واحد الحاجة باغيها ولكن ما قدرتش نديرها، هادشي ما غاتقدر تتعلم، فهمتي؟ ما بقيتش كتكذب على راسك وتقول انا راني واعر، فهادي ما عمرك ما غتعلم. so هي الحاجة الاولى اللي مخليه المغاربة فاشلين في ال trading، هي الاستحقاقيه والايجو. يعني بنادم صحاب لي راسو هو déjà واعر، فهمتي؟ كيبغي يدير داك الايجو مع ال trading، ولا واش تلقى شي واحد مثلا مهندس او لا طبيب او لا، كيصحاب لي راسو هو كان ناجح في واحد المهنه، راه غيجي لهاد ال domaine يكون ناجح فيه، فهمتي؟ حتى كيتفاجئ تيلقى بلي هادشي راه ماشي هكا غادا الامور، كيشدو ال marché، تينيك ليه الايجو ديالو صافي، و تيبدا تيمشي تينعس وتيبدا يسب في كومونتيرات حتى هو. So الدراري، ديما الايجو خصو يكون prouvé، ما يكونش عندك ايجو هكذاك، فهمتي؟ الا كان عندك ايجو قولها بينك وبين راسك، قول انا واعر ولكن خصك تخدم باش تبروفيها، ماشي انا déjà واعر صاحبي وانت حشرة صاحبي. انا كي كيما قلت لك خصك تخرج ال terrain باش تعرف القيمة السوقية ديالك، فهمتي؟ باش تكون واضحين يا اخوان. الحاجة الاولى. الحاجة الثانية اللي كتجيني خارجه على المغاربة هي واحد الشعب اللي عاطفي بالرجوله، واحد الشعب اللي سميتو ما كيخدمش ال logique. يعني المغاربة وال logique واحد الخطين لا يلتقيان، فهمتي؟ الانسان عاطفي كيحكم بالعاطفه. so هاد اللعيبة هادي ما مزياناش في ال trading. ماشي ممكن خصك تكون واحد الانسان اللي ما عندوش العاطفه، 10 ديرها ما يمكنش، mais خصك ما تخليش ديك العاطفة تخليك تاكتي وتصرف بناء عليها، okay؟ الا بغيتي كتصرف بناء على ديك العاطفة فراه دير واحد القرارات اللي غلطه، وفي ال trading قرار واحد غلط تيقدر يكلفك فلوسك كاملة وتبدا تبكي في كومونتيرات، فهمتي؟ بالرجوله. هادشي راه زنا منو دابا، حنا راه تعذبنا صاحبي، راه هادشي جينا نبدا نقول لك هادشي، راه ما بغيتش بنادم يتعذب واخا هكاك صاحبي، راه بنادم مقود عليه وما بغيناش يزيد تقود عليه. بالرجوله تيبقى فيا بنادم، فهمتي؟ انا غير كنتنمر على بنادم باش يفيق من القلب، حيت بنادم الا خليتيه كيحلم ما عمرو ما غيفيق. فاش كتعطيو هاد ال reality check، واخا كيدير راسو راه زعما راه الايغو ديالو ما كيبغيش يبين، ولكن كيبين براسو، كيبدا يقول لا راه vrai، كتعرف راه vrai، وما كنتش vrai ما غاتقيسكش، فهمتي؟ so هذه هي الاولى. هذه الحاجة الثانية هي كما قلنا الشعب اللي عاطفي. الحاجة الثالثه، واحد الشعب اللي المغاربة انهم ما عندهمش واحد العلاقة زوينة مع الفلوس، فهمتي؟ المغاربة والفلوس واحد العلاقة مخوره، يعني بنادم ما كيعرفش يتعامل بالفلوس، ما عرفش حتى شنو هي الفلوس، كيفاش جات، علاش كتصلاح، واش الفلوس واحد الحاجة اللي خايبة بصح. علاش بزاف ديال المغاربة تيامن بلي الفلوس هي ال source ديال ال evil، وهي الشر، والناس الاغنياء راهم شريرين، والناس اللي حاسقين هما اللي مزيانين. mais راه في الحقيقة راه كتلقى العكس صاحبي. راه انا بعدا بالرجوله انا واحد الانسان اللي عشت مع الفقراء وعشت مع الناس اللي النخبه، بالرجوله النخبة ما عمرك كتلقى داك الانسان اللي واصل تيحسدك اولا تيحفر لك، يشوف لك شي لعبه زوينة تيجي تيقول لك شوف خويا اللعيبة عندك واعره، ماشي يشوفك عندك فورما زوينة يجي يقولها لك، يقول كيفاش درتي، يشوفك مثلا كدير شي لعيبة كيسولك، يعني كيبغي يتعلم ماشي كيحسد. mais الانسان الحازق الحشرة فهو واحد الانسان اللي محساد، واحد الانسان اللي ميكروب، يشوف شي حاجة عندك عجباتو وما غاديش يقول لك خويا كيفاش درتي، ولا غيجيو مور ظهرك ويبدا يسبك، حيت ما يقدرش يسبك حتى قدامك. حيت انا كنعرف المغربي الحشرة كيفاش الحازق الهندي كيفاش كيفكر. هو واحد الانسان اللي في الحقيقة راه حشرة، باش ما يقدرش يهضر في الواقع، هو كيهضر في الكومونتيرات وفي مور الظهر بنادم، فهمتي؟ So ما عندوش ديك الشخصية باش بنادم غير في live نطلعو كيبدا يكتب في commentaire، نقولوا له طلع طلع live، طلع live نهضروا، ما يقدرش يطلع حتى live يهضر، يعني ما عندوش الثقة في نفسه، هو في راسو حشره، ولكن تيبدا يبرد على راسو في الكومونتيرات وفي اللعيبات. so دي الحاجة الدراري هي اللي مخليه يعني الانسان خصو يفهم بعدا شنو هي الفلوس ويتصالح مع الفلوس. صاحبي انت باغي دير الفلوس تصالح معاها، ما تبقاش تقول الفلوس راه خايبة، هذه الحاجة الاولى. ما تبقاش تقول الفلوس لا راه هي سبب الشر وبلي حنا ما بغيناهاش كاع، زعما هذه اللعيبة اللي تقول انا ما باغيش الفلوس تسمى هاني اخلاق العبيد. العبيد فاش ما كيوصلوش لواحد اللعيبة كيديروا واحد ال moral code بيناتهم باش كيقبحوا ديك اللعيبة، باش كيمنعوا اي واحد اخر عبد بحالهم يدير الفلوس، باش الانسان ماشي في عقلو تيبقى غادي بداك ال moral code ديال العبيد وماشي بغيش يدير الفلوس هو، حيت كيخاف دوك العبيد الاخرين يبداو يسبوه ويبداو، فهمتي؟ so اللعيبة كتخلي ديما العبيد كيصرفوا بيناتهم. شكون هو بنادم اللي تيقدر يديفلوبي واخا يكون في واحد البيئة فقيره؟ واحد النوع قليل ديال الناس، حيت هو كيكون هذاك الانسان كيفكر كيخدم عقلو، يعني هو واخا كبر مع العبيد ومع هذا ما تيقولش لا، ما كيتسوقش لدين امهم كاع، تيقول خليهم انا ماشي شغلي، انا اللي عارف الحقيقه، بنادم ما غنتسوق ليش، بنادم غيقول عليا خايب غير يقولها، فهمتي؟ so الدراري خصكم تصالحوا مع الفلوس، هذا domaine اللي كتخدم بالفلوس، so تصالح مع الفلوس، ما تبقاش تقول الفلوس راه خايبة، خصك تعرف بلي الفلوس واحد الحاجة اللي مزيانه، ومنين بدات البشرية راه ما تختار حتى شي système اللي تيعوض الفلوس. يعني شنو بغيتي مثلا نرجعوا للمقايضه، ما كاينش شي système اللي تيعوض القيمة ديال الفلوس وحلات واحد المشكل اللي كبير اللي ممكن الانسان يورث الفلوس ديالو، ممكن الانسان يحافظ على القيمة ديال الاتعاب ديالو. so ما كاينش شي système الدراري اللي تعوض الفلوس، فهمتي؟ باش نكونوا واضحين، يعني خصك تصالح مع العلاقة ديالك مع الفلوس، ما تكونش واحد الانسان اللي جالس كيبرد على كرو بالدارجة. لا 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 لا، لا. تبرد على كرو الدراري ما خدامش. انسان خصو يعرف راسو حاليا انت حشرة حاليا، ماشي كنقول كانت قديمة، ولكن. الا développيتي راسك وتقبلتي انك في ال départ ما كتسوى والو، فغتولي واعر، فهمتي؟ mais الا كنتي انت من الاول كتقول انا واعر وانا ما باغيش ندير فلوس وانا ما باغيش نتعلم وانا déjà عارف، راه ما عمرك ما غ développer، okay؟ so انا كنلقاو هادشي، كنلقاو المغاربة انهم هاد الشعب اللي فاشل في ال trading مقارنة مع ال domaines الاخرين، ما كتكونش عندهم واحد العلاقة نيشان مع الفلوس. كتلقى المغاربة ناجحين، فهمتي؟ e-commerce، شي لعبه اللي روتينيه، شي لعبه بحال الروبو هكذا، شي méthode black hat، كتلقى المغاربة واعرين، فهمتي؟ mais تيجيو لل trading تيخراو بالرجوله. ما كاينش traders واعرين في المغرب حاليا. so هادشي جاي من الثقافه، واحد الثقافة اللي خروانيه بالرجوله. الرجولة راه ماشي شي ثقافة اللي زوينه. تلقى صحابك راه بصح الكور كتعجبهم، كيجي عندك كيف المغرب تيبدا يقول لك واه كتعجبني ديك الكسكسو، راه كيتلقى عليك باش كيستغلك من الاخر، كيستغلك باش كيعيش فابور في المغرب، كتبدا انت تعرض عليه. ما في الحقيقة راه الثقافة ما عجبهمش كاع، ما كيحملوكش، باش تكون عارف. so الدراري، الانسان خصو يكون واقعي. الانسان اللي ماشي تقبلش الواقع هو واحد الانسان اللي كيبقى داخل في ديك ال moral codes ديال العبيد، وما عمره ما غاديش يتطور، حيت هو صافي ما كيخدمش عقلو. ودابا خلينا نقول لك هاد الهضره، راه الناس اللي كيكونوا برا تيفكروا هما اللي غيقدروا يتطوروا. هذاك الانسان اللي هو هكذاك راه ما غنفع معاه لا هضره لا والو ولا هذا. so حنا كنديروا هاد الهضرة غير دوك الناس اللي يقدر هو كان غير ما عمره هضر مع شي واحد، ما عمره مشى في الواقع. so مشى ضيع بزاف ديال الوقت في حياته. mais داك الانسان اللي هو اصلا هذاك ماشي يخدمش عقله، فهذاك راه مرفوع عليه القلم، فهمتي؟ هذاك ما كنسوقوش ليه هنا، فهمتي؟ بالرجوله الدراري. so هادو هما من اهم اللعيبات اللي مخلين المغاربة فاشلين في ال trading، okay؟ وحاجه اخرى هي سميتو الانسان تيبغي يوصل بالزربه. هاد اللعيبة هادي في المغاربه، هو كيامن بعقلية الهوته، فهمتي؟ عشان دابا المغربي اسهل الشعوب اللي تنصب عليها، فهمتي؟ هو ما عندوش شي حاجة اللي زعما مزيانه، ال process ما كيامنش process. الانسان المغربي ماشي يامنش process. الانسان المغربي هو واحد الانسان اللي كنظن المغربي الحازق، الانسان المغربي الحازق. حنا كاملين كنا حازقين الدراري، والحمد لله مازال ما الغني والله. mais انا كنهضر على العقليه ديال الانسان الحازق. العقلية ديال الانسان الحازق هو واحد الانسان اللي كيبغي الهوشه، كيبغي بالزربه، فهمتي؟ كيبغي يدير داكشي بالزربه، تيبغي شي حاجة زعما راني نقولبهم انا، فهمتي؟ هنا فين النصابه كيضربوا ضربتهم. كيجي شي واحد كيقول لك انا طحت على واحد السر ولا واحد ال méthode سرية ولا واحد اللعيبه، تبقى انت تسمع ديك الهضرة وكذا كتحمس، تيقول لك خصك تدخل معايا، كتقول خصني هذا السر هذا، صافي كتجي ما كتصدقلكش مرة واحده، كتفشل. حتى في المدرسة تعلمتي انك واحد الانسان اللي فاشل، فهمتي؟ بالرجوله تعلمتي انه الفشل واحد الحاجة اللي خايبه. so انت ما كتبغيش اصلا تفشل، الا فشلتي كتحبس. mais لا، اي انسان كتلقاه نجح في واحد ال domaine فراه كيكون فشل منك، فشل اكثر منك بزاف ديال المرات، فهمتي؟ بزاف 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 ديال المرات، ماشي مرة واحدة ولا مرة جوج، تلقاه فشل شي 1000 مره، فهمتي؟ انت في مرة واحدة حبستي وصافي، فهمتي؟ صافي كتمشي عاوتاني كتبغي تجرب شي هوشه اخرى وكتبقى تابع الهوشه الهوشه الهوشه، حتى صافي حتى كتحماق، كتولي بحال شي حماق، كتولي كتسب. والدراري كما قلت لكم، الانسان شوف، الانسان خصو يكون واقعي مع راسو. اشنو انت داير في ال résultat، ماشي اشنو نتايا كنت كتحلم غادي دير ولا حتى حتى مازال ما درتيهاش، فهاديك كتبقى هضره خاويه، فهمتي؟ راه مول الفيسبوك كون ما دارش فيسبوك كتكون هذيك فيسبوك هضره خاويه، ما حتى مازال ما طبقتيهاش وما كاينش résultat في ارض الواقع. فانت واحد الانسان اللي هو حالم ومشيق الحلمه، فهمتي؟ كتحلم ومشيق الحلمه، okay؟ so خصك تعرفوا الدراري، راه جي واحد الوقت اللي صعيبه، فهمتي؟ جي واحد الوقت بالرجوله، الشيء اللي ما صوفاش راسو دابا بالرجوله غادي يعاني في المستقبل. باش تكونوا واضحين الدراري، راه غادي يعاني، فهمتي؟ غادي يعاني، غتولي واحد الانسان اللي مقصي، واحد الانسان اللي حشره. ديك الثقافة الغربية راه ولات كتدخل المغرب وغادي تدخل، والمغرب راه غادي مع ال système ديال العالم. so غتولي شنو غيولي كيطرا في المغرب؟ تولي كتشوف اول coupe du monde جاي، لعيبات اخرين جايين، غادي تشوف سميتو جنسيات اخرى تيجيو عندك للبلاد، كيزهاو، تعيشوا لك التفرقيع والعالمية في بلادك، تيشدوا لك بلا ما نقول مغربية بنت خالتك ولا تضربوها لك، انت كتفرج، انت جالس في فيسبوك تسب على شي حشره، جالس كتسب في commentaire وجالس كتبرد على راسك وكتقول القهويات وكتقول هذا. لا، الدريات راه ما غاديش يعانيو، ما حيت الدريات الوقت راه ديالهم، هذا الوقت ديال بالرجوله يستاهلوا، الله يسهل عليهم هما، كل واحد الله يسهل عليه، فهمتي؟ كل واحد الله يسهل عليه. انا ما كنحسو حتى شي واحد. الدريات بالرجوله، الدريات تبيع معاهم، تشري معاهم. انا لاحظتها في ال contenu ديالي، الدريات ديما commentaires زوينين، كي هذا يتعلموا، فهمتي؟ الانسان المغربي هو هذا الانسان الحاذق اللي هو الانسان اللي منافع الدولة في شي الدوله. واش فراسك بلي الدولة طلعتي لها في راسها صاحبي؟ الدوله طلعتي لها في راسها. على الاقل هذيك الدريه، شي الدريه اللي كتقول عليها انت مثلا راه واحد الدريه خارجه الطريق او لا، هذيك راه محركة الاقتصاد اصاحبي. راه كيجي واحد السعودي مول الشكاره كيدخل الشكاره فلوس شي خسارة في المغرب، شي تيحرك الاقتصاد، فهمتي؟ انت ما نافع الدولة بشي لعبه. دابا نساو الدين، نساو داك الشيء هذا، حنا كنهضروا بالواقع، فهمتي؟ الواقع انت كانسان مغربي حاصل جالس شاد التليفون وكت commenter، راك ما نافع الدولة بشي لعبه، يعني الدولة براسها طلعتي لها في راسها. يعني هذه القيمة ديالك في المغرب الا ما كنتيش عارفها. So الحل هو تخدم على راسك، تحيد الايجو، تولي تخدم عقلك وتلعب ال game طويله، ماراثون، ماشي سباق. Okay، هادشي اللي كان الدراري، كانت هذه هي المقدمة ديال الفيديو. ان شاء الله دابا غادي نشرحوا هاد ال trade هذه اللي رديت فيها 2K 20K. ثم علينا نبداو الشرح ديالنا. يعني هذه هي ال candle انا اللي شديتها، candle وحده ديال ال monthly، يعني من ال open حتى ال high ديالها. يعني candle وحده تريديتها تقريبا فيها اكثر من 1000 pip. So كيفاش انا درت الدراري شديت ال trade هذه؟ كما كتشوفوا، اول حاجة كما قلنا راه كيخصك تشوف ال market conditions واش مزيانين، كتشوف واش هادشي اللي هذا ال pair دابا تيديرو هو داكشي اللي خصو يدير، واش كلشي غادي مع بعضياتو، كيفاش المارشيات اخرين كيأثروا على بعضياتهم، شنو هما المارشيات اللي كيأثروا على هاد المارشيات هادو. يعني بزاف ديال اللعيبات، واش داكشي غادي مع بعضياتو. يعني باش كتقارن المارشيات ما بيناتهم، كتعرف ديك الساعة تفلتري low probability conditions و high probability conditions. So كتشوف شنو هو ال marché اللي خصو vrai يكون كيدير داكشي اللي خصو يدير في هاد الوقيته ديال العام. هنايا كتجيك واحد الفكرة على واش ال trade هادي high probability. Okay، ثاني حاجة خصنا الدراري ايدونتيفيو ال draw. Okay، so انا déjà ايدونتيفيت انه بواحد ال analyse عاوتاني اللي كيكون معمق، انه ال British pound غادي يكون strong وانه ال Japanese yen غادي يكون weak. So شنو درت؟ ايدونتيفيت اول حاجة ال draw ديالي اللي كانت هي هاد ال high هذا هو ال draw الاولانيه، ولكن ال draw ديالي انا اللي خديت فيها take profit هي هاد ال level هذا هنايا. Okay، هاد ال balanced price range. Okay، هذا كان هو ال draw ديالي انا. So اول حاجة الدراري هادي ال daily chart. يعني الا جينا لل weekly chart، شوف معايا marché كيفاش كان داير، يعني ثلاثة ديال ال candles ديال ال weekly عاد باش ال price جاب لينا ال target ديالنا. كما كتشوفوا هنا عندنا كان دارت لينا immediate rebalance ديال ICT، وال candle الثانية اوبنات خدات هاد ال short term high اللي كان هنايا وعاودات هبطات واحد الهبطه واعرة صعيبه. هنا اي واحد ما فهمش شنو تيدير غيتخلع وغادي يسد بخسارة ولا كيولي يقلب ديك ال vision ديالو على ال marché ويدخل sell. Mais الناس اللي كيكونوا professionals عارفين شنو تيديروا، ما كتسوقش لهادشي اللي تيديروا ال marché. خصك انت ديما تثق في ال trade idea ديالك. هادشي علاش كنقول خصك تكون بازيا على بزاف د الحوايج باش تقدر تثق فيها وما تخلعش باش كتشوف ال marché كيدير بحال هكذا. حيت هنا في هاد الهبطه اللي كاينه في هاد ال week، ال price راه هبط بكثر من 300 pip، يعني تقدر تشوف الربح ديالك تحول لخسارة وتخلع وتسد في خساره. So راه هادشي اللي كيدير الفرق الدراري. شنو هو اللي صعيب في ال trading؟ راه ماشي l'analyse بوحدو، mais كيفاش كتهاندلي trade، كيفاش كتماناجيها وكيفاش كتقدر دير داكشي اللي خصك ديرو. Okay، ماشي ترياكتي، خصك واخا تخلع، واخا ماشي ممكن هنا ما كنتخلعوش ولا هنا ما كنحسوش ولا، ولكن كتحاول ما تخلي دوك les émotions ما تبيزيش واحد decision made على ال emotions. Okay، so واخا انت كتخلع، انت كذا، انت ما كيعجبكش الحال، انت كتولي معصب، انت كتولي دابز مع بنادم، هذاك الشيء كله خصو ما ياثرلكش على ال trade، على ال performance ديالك. يعني خليه ياثر على باش خلينا في الحياة ماشي مشكل، ولكن في ال trade كنديرو داكشي اللي خصو يدار وكنمانجيو ال trade بحال شي professionals. وحاجه الثالثة الدراري هي انه راه علاش ال trade درت فيها هذا الربح هذا كله؟ وانني I was right on the market and I took full advantage of it. يعني كان عندي الحق في الاتجاه ال marché وماكسيميزيت ال profit. يعني كان ممكن انني نكون غلط في الاتجاه وما غاديش نخرج رابح، mais ماشي مشكل، حيت كما كتشوفوا من 2000 دولار حتى ل 20000 دولار. يعني كاع واخا كون خسر واحد trade ولا جوج تريدات ولا ثلاثة ديال التريدات، ولا نقول هنا خسر خمسة ديال التريدات، يلاه نكون خاسر 10000 دولار و trade وحده ربحت فيها 20000 دولار. يعني هذه هي الدراري الاهمية ديال ال profit factor. وهذا الشيء علاش هنا ال trade بوحده كافيه باش تعرف بلي واحد ال trade اللي هو profitable وواحد ال trade اللي ماشي profitable. حيت راه واخا كاع يكون عندك واحد ال win rate اللي هو terrible، I'm still gonna be profitable. Sorry، واخا نقولوا انا كاع خسرت تريدات، خلينا نخدم نجي نوريك ال trade، ف I'm still gonna be profitable. Okay، so هنا فين كتعرف الدري شنو هو الفرق ما بين واحد اللي كيجي يوريك trade وواحد اللي كيوريك تريدات بحال هذه، يعني شي حاجة اللي vraiment huge. يعني راه بنادم الدراري في Robbins World Cup يلاه داير 200% وطالع في ال leaderboard، انا داير 1000 1000% هنا في ال trade هذه وفلوس حقيقية باش نكونوا واضحين الاخوان. يعني ماشي شي حاجة اللي سهله. راه واحد دابا كيفاش ملي كيشوف الارقام ديال ال demo traders وديال بلان طلقه، كيصحاب ليه واش راه كلشي كيربح، كيصحاب ليه كيشوف شي لعيبة بحال هذيك كتجي عاديه. ما هاد اللعيبة راه ماشي عادية الدراري. راه هادشي دابا هاد ال title اللي داير لنا الفيديو راه بحال داكشي دوك الخوت النصابه، هما فاش كيبغيو يكذبوا وكيحسموا يديروا بحال هاد الرقمات كيجيو غير واقعي. So انا راه في الواقع داير هاد اللعيبة هادي باش تكونوا واضحين الدراري. هادشي راه ماشي ديما تيكون. انا قلت لك راه I was right on the market، كان عندي الحق في اتجاه ال marché و maximiيت ال profit. الصراحه ال performance ديالي كان زوين في ال trade هادي، و vraiment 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 درت داكشي اللي خصو يدار. يعني انا فين كنفرح ولا ما كنفرحش الا ربحت ولا خسرت، ماشي كنفرح فاش كن performي مزيان، فاش كندير داكشي اللي خصو يدار، ماشي باش كنبدا كنربح ولا داكشي ما عندوش قيمه. خصنا نشوفو performance، واش انت performيتي مزيان، واش لعبتي مزيان. okay، هادشي كاين دراري. so الا جينا هنا ال daily chart، نشوفو الدراري انه ال price خدا لينا اخر sell side هنايا، يعني كان عندنا vraiment واحد liquidity pool ديال sell stops هنايا اللي تخدا. okay، يعني اي واحد كان هنا، الا جينا نحبسو ال marché، جينا نحبسو دابا ال marché، اي واحد قبل كاع ما تشوف ما يطلع هادشي هذا، اي واحد كاع كان bullish هنا في ال market، فراه ال sell stop ديالو ما يكونش ديالو زعما بعيد على هذا ال low هذا. so une fois تخاد لي هذا ال low هذا، ما there is no fucking reason for price يكمل نزول، مع ذلك كنا bearish في ال marché. okay، I don't see any reason زعما شي واحد غيحط stop loss ديالو. ما كنهضرش على بنادم، كنهضر على ال institutions اللي كيكونوا شاريين، حتى هما ما غاديش يفوتوا هاد ال level. يعني المخير يشوف شي نزله تحت من هادي غادي يخرج، فهمتي؟ غادي يخرج بالرجوله. so ال price déjà خدا لنا اللي هو ال fucking sell side liquidity، ما عنده شي reason باش ي go down. وهنايا شكون اللي confirma لنا انه big players دخلوا لل marché؟ كما كتشوفوا عندنا هنايا ال price نزل واحد النزله واعرة وطلع طلع لي big big trade. وشوف هنا ال marché هنا فين كيكونوا الدراري low probability conditions. علاش نقول لك خصك تفلتري، تعرف ال marché اللي فيه conditions مزيانين عاد تشريه. هنايا شوف شحال ديال ال range تقريبا، شوف شحال من نهار، واحد جوج ثلاثة، انت واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، 7 أيام، 7 أيام، وال price غادي ضد الاتجاه اللي هو غادي فيه. عاد بدا في الأول، شوف شحال ديال ال range، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني 5 أيام ديال ال range، عاد ال price نزل، يعني مشى ضد الاتجاه اللي هو حنا كان anticipيوه. عاوتاني شحال، عاوتاني شوف شحال ديال ال range، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، 6 أيام أخرى ديال ال range. يعني أي واحد كيشري intraday في هاد ال market conditions غادي يكون مشى ليه ال capital ديالو، غتكون لعبت عليه النفسيه، غيكون بدا كيسب جميع الديانات وجميع المدارس وجميع كاع اي واحد كيعرفو يسبو. عادي هادشي دراري، كنا جزنا منهم شي حاجة اللي زعما طرات لك بوحدك ولا. انا كنقول كدراري ما تبقاش تسمع لاي واحد، خصك تولي vraiment كتعرف فوقاش تريدي وفوقاش ما تريديش. okay، كيف قلنا الدراري، يعني حنا فوقاش غادي نengageيو مع marché؟ خصو يتقاد لينا low of the month الا كنا بغينا نتريديو ال monthly expansion كامله، ولا الا كنا نتريديو ال weekly expansion فاحنا غادي نشدو، خصنا عاوتاني تتكري لينا low of the week. so انا anticipيت انه هذا النهار هذا غادي يكون هو low of the month. okay، ماشي باش كتanticipي القضية هذه راه خصك بزاف ديال اللعيبات، ماشي غير اجي وديرها. okay، يعني ماشي شي حاجة اللي غادي تجي وغتفهمها ببساطه، واخا كنشرحها لك ما غتفهمهاش بديك البساطه. يعني هذه خصك بزاف ديال الخدمه. و à part هادشي هذا، انا ماشي شي حاجة اللي غادي نبغي انا نهضر عليها غير هكذاك في يوتيوب، اللي جا اللي سول ما يسولش يفهمها. okay، شكون واضحين؟ so كما قلنا هنايا، شوف معايا ال price شنو دار. هاد ال wick هادي راه كتخدم كانها order block، يعني ال price رجع ليها، احترم لنا ال 50% ديالها وتم طالع. okay، so هنا دابا انا كن anticipي انه طرا ليا واحد smart money reversal. okay، كنتوقع انه هاد ال candle هادي راه bullish order block. كما كتشوفوا هادي راه bullish order block الدراري ديال ICT. كما كتشوفوا candle خدات لينا ال low، ال candle اللي قبل منها عندنا فيها واحد ال imbalance كما كتشوفوا. so تقدر دير ال entry ديالك في هذا ال order block هذا اولا في هذا ال BISI هذا، mais انا كنفضل ال order block في ال situation هذه كما كتشوفوا. so ال entrée الاولى ديالي الدراري، نسيت واحد اللعيبة ما هضرتش عليها، اللي هي كما كتشوفوا، شوف معايا شوف معايا شوف معايا، هذه حتى هي الدراري راها order block. okay، هذه حتى هي راها order block. يعني هنايا كنشوفوا ال price بدا كي shiftي لينا ال sentiment من market sell model اللي غيولي عندنا واحد ال market maker buy model في ال marché. يعني price كي disrespectي لينا ال bearish PD arrays وكي respectي لينا ال bullish PD arrays. كما تشوفوا ال price respecta لنا ال buy side هذا ديال ال order block، وعاود respecta لنا ال order block حتى هو. so هنايا صافي، يعني ما كاينش علاش حنا غنتخلعوا ولا شي حاجه، صافي ال price كنشوفوا واحد ال shift في ال market sentiment. so عندنا عاوتاني حتى هادي راه order block الدراري كما كتشوفوا، وعندنا عاوتاني حاجة اخرى SMT، يعني smart money tool. okay. لا SMT مع ال euro JPY. Okay، هنايا SMT، هنا price خدا لنا كاع sell side. عندنا SMT، عندنا price كي respecter لنا ال bullish PD arrays وكي disrespecter لينا ال bearish PD arrays. Okay، so هنايا كانت اول entry ديالي انا، يعني هنايا stop loss تحت من low of the month. Okay، نشوف شحال risqué. Risqué قد هكذا. Okay، باش غادي نجيبو هكا. Okay، يعني هادشي الا بقينا غير في ال daily نقدر انا ندخل هنايا 50% ديال هاد ال order block هادو. Okay، تكون l'entrée ديالي هنا ولا الا هبطت 4 السوايع غنلقى عندك واحد 4 hour order block. Okay، so هنايا غتكون l'entrée ديالي وغيكون ال risk قل كاع بزاف، يعني stop loss صغير و take profit كبيرة بزاف. So l'entrée الاولى ديالي كانت هنا الدراري. ال second entry ديالي كانت في هاد ال order block هذا عاوتاني كما كتشوفوا هنا النيت. يعني انا دابا كنوريك ال daily. اما لا هبطنا ال 4 hour، ال 4 hour فهادشي كيبدا غادي وكي كي كي كيصعب، ولكن كيمكن لك عاوتاني تشد entries high risk to reward. يعني نقدر انا كاع نجي حتى لهنا، كتشوف معايا ال price كيفاش respecta ليا 50% ديال داك ال level اللي كنت راسم، شفتو بال bodies ديال ال candles. Okay، جينا ال 4 hour نقدروا عاوتاني نديرو ال price في هاد سميتو هاد ال BISI تكون l'entrée ديالنا هنايا. يعني تقدر targeter غير هاد ال high هذا، يعني مش ضروري ت holdي هاد ال trade هادي كاملة، تقدر انت كاع targeter غير هاد ال level هذا، وغادي بوحديتها الدراري راه فيه بزاف ديال ال pips. انا نجي نشوفو شحال غير من هنا لهنا تقريبا 232 pips، يعني وبلا ما تهبط كاع الساعة، تبقاوش تهبط الساعة تشوف انت احسن. Mais انا بالنسبة ليا خصك تمشي لواحد 3 ديال ال time frames، ما تبقاش تخربق بزاف. المهم كما قلنا، يعني ال entrée الاولى غادي تكون هنايا، ال entrée الثانية غتكون هنايا، تقدر عاوتاني تزيد كاع entrée اخرى في 4 hours، هادشي غير 4 hours عاوتاني هاد ال order block. يعني غادي وكت pyramider في ال trade ديالك، ولكن هنايا راه ماشي غير اجي وديرها، فهمتي؟ ولكن بنادم اللي كيدير تل هنا غادي يدخل buy، حتى غيشوف هاد ال candle هادي هكا هذا غيدخل هو buy. يعني راه ماشي راه مقاد بواحد الطريقة اللي كتخلي بنادم يتحمس وياخد trades اللي في البلاصة اللي ما خصوش ياخدها. So شوف على نزله دارها ال marché هنايا. Okay، صبر نوريك. هادشي باش الدراري ما كنتش عارف شنو دير. ما صعيب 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 صعيب. شوف معاه، شوف معاه. يعني انت كاع عارف البلايص غادي يضربك stop loss. شوف الا كانت كي دايرة، ضرب ال buy side وال sell side صحاب ال intraday. شوف على نزله دارها ال marché هنا، شوف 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 شحال من pip نزلها ال marché. كما قلنا الاخوان، يعني l'entrée خصها تكون هنايا في ال level هذا، l'order block ولا في هذا ال BISI هذا، خصك تعاود ت scaler عاوتاني يعني على حسب ال time frame اللي انت كتجيك سهل. ماشي تيبقى على كل واحد شنو ال time frame اللي كيجي سهل. راه كاين اللي كيجي 4 hours مزيانه، كاين اللي كيجي 1 hour، كاين اللي كاع الا هبط تحت من ال daily غيتخربق. كتبقى على حساب كل واحد وشنو فين كيرتاح. يعني ال trading الدراري واش كياخذ بزاف ديال الوقت طويل، كيخصك حتى تفهم داك ال psychological edge ديالك نتايا. يعني ماشي كاع الناس كيرتاحوا في نفس الحاجة. Okay، ولكن اخويا ال intraday راه بالرجوله هو اكثر حاجة اللي ما صالحاش كاع 90% ديال البشر. المهم كما كنشوف price هبط ب 263 pips، يعني هنايا اللي ما عرفتش شنو يدير غيتخلع. يعني هنايا غتشوف ال profits ديالك كيتحولوا losses، ولا تشوف راسك مشى كشي رابح حتى هاد 5000 دولار ولا غتهبط تولي غير 1000 دولار هنا ديال الربح، وهنا غتسد بديك غتقنع انت بديك 1000 وغادي تسد وتخلع. الا جينا ما زدتيش هنا باش عاوتاني هاد ال move هادي غتعاود تسد وتخلع. Okay، so هنا دار هادشي اللي كيدير الفرق، هادشي كيدير الفرق. راه الدري صاحبي كنت عاطيه ال signaux فهاد النزله هادي، هنا هو سد تخلع، فهمتي؟ انا دري فين كاين الفرق. يعني راه ال trading راه خصك تكون تايق في ال trade idea ديالك، ما كتهمش المدرسة اللي كتستعملها ولا، ولكن راه خصك تكون تايق في ال trade idea ديالك باش فاش تربح كتربح بزاف، فاش كتخسر غير شوية. بحال exemple ديالي انا كيما شفتو 20K من 2K راه. واخا نكون خاسر كاع وسبعة ديال les trades عشيري وغنخرج رابح trade وحده. داكشي علاش الدراري غادي يديروا ما كتخسرش. لا، I still انا get losses، ولكن my winners are fucking monsters. تريدات الرابحين ديالي راه تيكونوا monsters، باش نكونوا واضحين. هو الطريقة باش كنتريدي انا عرفتي ما صالحاش لكل شيء، حيت ماشي كلشي عنده الكبده ديالها. ولكن بالنسبة لي انا خصك في ال trading ما ديرش داكشي اللي كتحس به مرتاح، خصك دير داكشي اللي خصو يدار. واخا ما تكونش عاجبك واحد الحاجة ولا ما كتحسش بخير، غادي خصك ديرها بزز منك. وفي هاد القيطه الدراري، عشان انا دابا راه ماشي ما كتلعبش عليا النفسيه، راه انا كتلعب عليا النفسيه، واش انا ما عجبنيش الحال. عشان في هاد النزله هادي اللي دارها price من هنا لهنا، راني انا تخلعت شويه، راني انا بديت كنكعى، راني انا بديت كتلعب عليا النفسيه، كنولي باغي ندابز. عاوتاني ما نزلات هي راه كطرا نفس الحاجه. حيت ما تقوليش شوف، راه كاين دراري بزاف كيصحاب واش غيوصلوا لواحد ال level ما عمرهم غيبقى تلعب عليه النفسيه. mais لا، حيت كل ما كتزيد ال niveau ديالك عاوتاني كتولي تلعب بارقام كبر، كل ما كتلعب بارقام كبر كتولي عاوتاني النفسية كتلعب. so خصك غير développer راسك وتدريسيه كما كنقولوا، كدريسي راسك باش دير داكشي اللي خصو يدار، ماشي داكشي باش كتحس. صراحة في هاد النزله هادي راني حتى انا وليت كندابز، وليت كندابز مع اي واحد، وليت كنسب اي واحد كنتلاقاه، ولا نطايف مع دوك طيب دوك مع نسب دوك صحاب ICT واخا ما داروا لي والو، دوك الحشرات نسبوا دوك صحاب support résistance حتى هما، نسبوا صحاب ال e-commerce هما واخا ما داروا لنا والو، نسبوا، فهمتي؟ المهم كتولي باغي تسب كلشي، تسب الحياه، تسب دوك الملحدين، تسب اي حاجة في هاد النزله هادي الدراري. ولكن راه داكشي اللي خصو يدار كنديرو. هنا غنسكيلي في position انا عاوتاني في هاد البلاصة هادي كما قلنا. دابا هنايا عاوتاني هادي بوحديتها راه trade idea. يعني كون ما كنتش انا سميتو داخل من التحت وعاد شفت setup ايدونتيفيتو في هاد البلاصه، I still can get trade وناخذ واحد ثلاثة easy easy. يعني غادي تشوفوا هنايا من low to the high move very fast، و كما كتشوفوا trade راسك profit في نهار ولا يومين. يعني الناس اللي ماشي يقدروا شي ناس صبروا بزاف، راه ممكن تكون كدير هاد القضية هادي وبلا ما تنزل كاع لتحت من ال 1 hour. ها انت داير 4 hour وعندي فين شت انا غير من هنا، شي اللي شديت من هنا لهنا راك واعر. ماشي تيقول دراري ال social media وصحابك، راه لا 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 لا، شديت غير من هنا لهنا راك ناضي. Okay، ولا تقدر تشدها من ال order block من هنا. تبقاوش تسمعوا دوك المهرطقين اصاحبي، راه كنقول لك ديما بنادم اللي ما عندوش الدليل، اللي ما عطاكش الدليل، ديك الهضرة ديالو قول له سير اخويا كلها. بالرجوله بالرجوله، راه كنامن بالدليل، ما كنامنش انا بالظواهر الصوتية اللي لقى بنادم ماشي يهضر ولا عاوتاني واحد اللي كيوريك عاوتاني demo ولا هذا. لا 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 الدراري، خصنا نشوفوا الارقام اللي كتهضر. حنا ما كنسمعوش ديك الهضرة ديال لا واش توريني انا وترسم لي في الشهر، لا وريني الارقام اخويا، وارقام من compte حقيقي. هذوك صحاب شركة التمويل راه داك الشيء ما كيبروفيتا لعبه الدراري. ممكن بنادم يكون شاري 100 compte باش يدير withdraw، كاين بنادم غيشري مثلا خمسة ديال les comptes ديال 50 K ولا خمسة ديال les comptes ديال ولا 10 ديال les comptes ديال 20 K، وغادي يحرق دوك التسعود وغيجيب واحد وغيريسكي فيه ويقول لك انا درت trade. وانا à part دوك اللي كيكونوا دايرين شراكة مع شركة التمويل، راه كتكون كتعطيهم des comptes فابور، كتكون مثلا كتعطيه كل شهر جوج ديال les comptes ديالو، عاد كتقول ليه داك سميتو دوك ال followers ديالك عطيهم حتى هما كوبون اللي بغى، كتعطي واحد جوج الناس كوبون فابور. هادشي كيديروا ديال شركة التمويل. عاوتاني واحد اللعيبة اخرى نهضر عليها، بزاف كيشوفوا دوك ال trading influencers ديال ICT في ميريكان، مثلا بحال ديك ترانزيت تريدز، دوك اللعيبات بحال هكذا، وكي كيشريو intraday وكادوك راه ناضيين. الدراري باش تفهموا واحد الحاجه، دوك الناس، داك النوع ديال الناس، تيدا كاب، هذوك ترانزيت تريدز، اي واحد كتشوفو كيستريمي مثلا كيتريدي، فراهم كيضربوا، خصهم تعرفوا انهم كيضربوا اكثر من 30000 دولار، 40000 دولار، 50000 دولار في الشهر غير من ال affiliate ديال الشركات اللي كيخدموا مع ديال التمويل. Okay، so واحد الانسان كيدخل 30 K ولا 40 K ولا 50 K في الشهر، فراه normal يجي يشري واحد test ويخمر لك به قدامك، وانت غتجي تقول هذا خونا راه واعر كيتريدي live. هو راه ولكن حاول انت تدخل معاه في دوك les signaux واحد المدة ديال الشهر وتخرج رابح. so باش مابقاش يجيكم دوك الدراري واعرين، دوك كامل غنشدهم نقريهم باش نكونوا واضحين. راه ماشي شي niveau. الحاجة اللي صعيبة هي تكون ما عندكش شي source اخر ديال ال income اللي هكذا وكدير ارقام بحاليا. هذه راه قليله، هذه راه ما كاينش الدراري اللي كيديرها في المغرب. باش نكونوا واضحين، الاغلبية كيخصهم ضروري شي source اخر ديال ال income، شي وليك تيدير لك شي formation شي لعيبة. ما كاينش انه formation فابور زعما انت راك تستاهل الفابور، لا، ما تمشيش غلط. غير هو باش تفهموا الصعوبة ديال ال domaine هذا، واش باش تعرف منين تعلم. واحد خونا اللي كيشتري ديال في شركة التمويل راه ما يستاهلش تعلم منه بالرجوله بالرجوله، راه براسو غير ما عرفناش حنا خويا شحال حرق من compte، ما عرفناش، ماشي دليل هذاك. شركة التمويل ماشي دليل. خصك تشوف بحال هكذا trade profit factor طالع بزاف طالع بزاف. يعني واخا يكون كاع خونا كاع شي خسر وراني غير رابحه، فراه ما يمكنش يكون خونا شي خسر تسعود ديال المرات باش يربح مرة، ولا كان راه still profitable. باش فهمتي؟ باش تكونوا واضحين الاخوان، باش تكونوا واضحين، هاد ال trade بوحدها راه track record. هذه اللي وريتك هنايا. بالرجوله راه vraiment vraiment واحد الحاجة اللي صعيبه. كما كتشوف، شوف معايا هنا ال price، كتشوف كيفاش كيوهم هذوك الناس اللي كيشريو ICT انه ال price غادي. دابا ما يفهمش كيفاش عاد كيخدم ب ICT وكيكريتيكي ICT. mais دري خصك تكون، شوف ديما خصك تكون واحد الانسان اللي كتشك في اي لعبه. ما تقوليش انا خويا فهمتي. شوف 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 كي داير راسو، ما راه احترم هذا ال level هذا، وهذا كيبان ملي فاهمين ال narrative وفاهمين. راه تكون ICT خصك تكون فاهم ماشي حافظ. غيعرفوا بلي هذه غادي تولي FVG، غادي ديسريسبكتي ال price وغيطلع يخدم هذا ال buy side اللي كاين فوق من هذا ال high هذا. هادشي يقول شي وحدين ICT ما خداماش هذا، ولكن راه بصح راه 90% ICT راه losers، راهم losers الدراري. نقدر نقول 99% كاع losers. بالرجوله ما كاينش بان ما عطى الدليل، ما كاينش شي لعبه بان كيهضر، بان كيهضر هضره خاويه. ما انا ماشي خلانيش اخويا داكشي ماشي تخليش راسي. بالرجوله اي واحد كيتريديش خويا compte personnel انا هذوك اللي في برا ما كنثقش بهم، فهمتي؟ هذوك اللي في برا اللي هاد الحشرات ديالنا كيتعلموا منهم، انا هذوك يجيوني ناقصين. بالرجوله نشدهم نقريهم كاملين بكل زعما تواضع ولا شي لعيبه، ولكن راه بالرجوله الارقام اللي كدوي، فهمتي؟ باش تكونوا واضحين، هادشي اللي كتشوفوه عندي انا راه ما محتاجش نبروفي لك اصلا، ولكن راه كنبغي نبروفي غير باش بان مولا كيامن بلي ال domaine هذا ما فيهش كاع الربح، ولا كيامن بلي ال domaine هذا كله نصب، كله هذاك، باش كيشوف عادل الواحد اللي في المغرب عمره ما باع شي لعبه، عمره ما بروموسي شي لعبه، كيدير هاد الارقام تيقول اه اذا ممكن انا ندير بلا ما نبيع، فهمتي؟ باش تكون واضح، راه مؤخرا لا واحد statut كيقول دوك المتابعين ديالو، تيقول لهم لا خصكم تبداو تبيعوا وتستريموا نتوما تربحوا من ال affiliate، وبلا حتى trading income ديالو بوحدو ما كافيش. يعني انا كتعرف بلي داكشي ديال ال intraday الدراري ما خدامش، يعني بكرهم هذوك ديال ال ICT ما كيدخلوش واحد ال income اللي كافي، خصهم ضروري يعاونوا بشي لعيبات اخرين. mais الطريقة باش كنتريدي انا تقدر تضرب لنا العاقه غنتريدي. بالرجوله الا قدرتي ديرها تضرب العاقه غنتريدي، ما محتاجش شي قوة اخر. علاش دابا انا نهضر بالطريقة اللي بغيت، واللي ما عجبوش الحال يمشي يتقود، حيت ما محتاجش حتى شي واحد. بالرجوله ما عجبكش الحال انا ما تسمعليش، ما تفرجش فيا كاع، سير تقود. حنا درنا trading اصاحبي باش نوصلوا لهذا ال niveau هذا ديال ما تبقى محتاج حتى شي واحد. من الاخر ما ماشي بحال l'e-commerce ولا بزاف خصني نبيع لبنادم ولا خصني نتعامل مع هذا ال supplier ولا هذا. لا، انا ما محتاج حتى شي واحد. بالرجوله اقوى skill في العالم، ما محتاج حتى شي واحد. انا PC ديالي حطني في شي دولة ما كايناش، حطني في كامبوديا، حطني في شي موزمبيق، شي لعبه ما كاينه، شي دولة غريبه، عطيني PC غادي نعيش. بالرجوله يعني اقوى skill في البشرية لا ماستريتيها. باش تكونوا واضحين، كما كتشوفوا، شوف معايا هنا عاوتاني، غير من هنا الدراري لهنا راه setup اخر انا بارطاجيتو في story. انا من هنا لهنا، شوف معايا اللي جينا ل 1 hour، يعني فاش كيولي ال marché في high probability conditions، ديك الساعة كتشوف اي order block ديالك كيتريسبكتا، كتشوف اي لعيبة دايرة انت كتريسبكتا. بالك انت داخل وما فاهمش، وانا عاوتاني SMC الدراري باش تكونوا واضحين. ها انت يلا شيا هادي SMC، يلا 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 يلا. نفس الحاجة اللي كطرا في higher time frame كتعاود طرا في time frame قل منها. دابا هادي الساعة خلينا buy في هاد ال order block هذا، تارجيتي هاد ال level هذا. شوف معايا، info خرج السي عادل، info خرج، price كيرجع. مازال انا bullish، مازال bullish، ولكن النفسية ديالي عيات، ما بقاش قادر نهولد trade اكثر من 20 يوم. okay، so ال capital العقلي ديالي تاكسهوستا، داكشي باش الا بقى ماشي كيرنجي عليا واحد 5 ايام هنا ولا غادي نعيا. so ديسايديت انني الله يجعل شي بركه، الله يجعل شي بركه. صافي، كما كتشوفوا كانت هذه هي ال trade ديالنا الدراري، يعني من دوكا ل 20 K، اللهم بارك وزد في ذلك، ولا عزاء للحاقدين والحشرات. وتحية راسماليه، تحية للدراري اللي كيستافدوا وساكتين، كنعرفهم راه بان لي كاع كتلقى ما كيهضرش، دوك الحشرات اللي تيهضروا الله يحسنهم العوان. حتى هما انا راني بالعاني كنستفزهم باش شوية يطلعوا لنا الريش وشوية بنادم فهمتي، بنادم شوية كيفيق من القلبه، كيعرف راسو راه حشره. هادشي اللي كاين الاخوان، هذه هي ال trade ديالنا. المهم ان شاء الله قريب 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 غادي نحبسوا هادشي هذا ديال ال public هذه. بالرجوله ماشي كلشي يستاهل. حتى شي لعيبات كنبغي نشرحهم ما يمكنليش نشرحهم الحشرات. بالرجوله حتى نعرف بنادم كيتفرج، بنادم ديال formation كيتفرج فيا وغيمشي غادي يبدا هو يعاود يبيع في داك الشيء. لا خوتي، لا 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 لا، باش واحد الحاجة ما كتعطيهاش قيمتها، بنادم ماشي عطاش هو قيمه، فهمتي؟ بالرجوله يجي واحد اخر كيستافد على دارك، راه بالرجوله نقدر نقول لك في اللحظة هذه mentor of your mentor. بالرجوله باش نكون واضح، ما كيتعلم وشي شي يعاود البيع وكيجي يتفرج مني انا وكيمشي هذاك الحشرة اللي كيكومونطي انا كيمشي كيشري من عند هذاك، كينصب عليه هو بكرو ما فاهمش داكشي اللي غير شي حافظ. وانا تيجي عندي تيجي يسولني خويا هذه دارت تنصب عليا هذا. لا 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 خويا، قريب غادي يولي هادشي ما يبقاش public. غادي خصك ماشي غير فلوس، غادي خصك باك صاحبي باش تدخل. بالرجوله باش تكونوا واضحين، هادشي اللي كاين الاخوان، خصك فلوس وباك صاحبي باش تدخل، باش تكونوا واضحين. تحية راس ماليه الدراري، هادشي اللي كاين. تفرقاو العالمية باش تكون مباركه، رمضان كريم، الله يسهل على اي واحد نيته زوينه، اي واحد ما كيحسدش، اي واحد. كيتقاتل. اي واحد عنده شي جول باغي يوصل ليه وكيخدم عليه وفهمتي، ماشي كيبقى غير ناعس، كيخدم عليه. الله باغي يشوفك تتسقى على الحاجة صاحبي، الله باغي يشوفك انت كضرب تماره على واحد الحاجة وكيتبين الله انك باغيها بصح. برجوله ما شي واحد باغي يلعبها بصح ما وصلهاش في الحياه، باش نكونوا واضحين. هادشي كان الاخوان، هذه هي ال trade. و يلاه كما قلنا، تحية راسمالية تفرقيه والعالميه، الله يسهل الجميع اخوتي.